سلام البنات، واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير والصحة تاعكم كامل كامل تكون لاباس. رجعت لكم فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله يعجبكم، وماشي رايحة نقعد نطول عليكم بزاف، مرة على مرة نحط معكم فيديو على خاطر كما قلت لكم هذه هي القناة اللي رايحة نولي نبارطاجي فيها بزاف بزاف فيديوهات، واللي مازال ما اشتركش يخلي لي اشتراك وتفعيل الجرس باه يوصلكم كل ما هو جديد. اما اللي مازال، اما المشتركين تاعي الاخرين بلا ما نحكي عليهم واحدة بوحده، راهم عن بالهم برواحهم، ربي يخليكم ليا وربي ما يحرمنيش منكم، ربي يعطيكم ويرزقكم في هذه الدنيا. قسما بالله اني ديما نقولها لكم البنات، ما عنديش حاجة نوصفكم بيها، surtout البنات اللي خليو لي les commentaires، صح رانا معاك مروه، وين تروحي رانا معاك، وعن بالنا بك بلي راكي تخدمي. وهذه هي الخدمة تاع اليوتيوب، مانيش قاعدة نكذب عليكم ومانيش قاعدة نخرط عليكم كيما باقي القنوات اللي قاعدين يخرطوا عليكم. كاينه حاجة نقولها لكم، ما كانش ثاني نقولها لكم، ما عندي حتى ذره تاع كذب هكا اني نجي نكذب عليكم ونطعز عليكم. شوفوا انا ما نحبش نشكم لحتى انسان، وما نحبش نلحلح لحتى انسان. اللي يحبني كيما انا مرحبا، انا ثاني رايحة نحبه كيما هو. اللي يحبني، اللي ما يحبنيش ثاني كيف كيف، يعني شعور راح يكون متبادل. انا هكا شوفوا انا حياتي في حياتي هكا ماشية بعقلية هذه، ما نعرف انا نشوف في روحي كي مشيت بهذه العقلية نجحت. على خطره نهار اللي ديري قيمة للناس ما عندهاش قيمة، طلعي لهم قيمتهم، يوليو يشوفوا رواحهم الفوق خلاص. صدقوني مالا ما تشكموا لحتى انسان، وما تلحلحوا بحتى واحد، وما تطلعوا قيمة حتى انسان. خليكم طبيعيين، تعاملوا مع الناس كيما نتوما، اللي يحبكم حبوه، اللي يكرهكم ماشي نقول لكم كرهوه، يعني شعور يكون متبادل. اللي يدير فيكم الشر ماشي راح نقول لكم ثاني يديروا فيه الشر، على خاطر الانسان اللي يدير في هذاك الانسان شر راكم رايحين يعني يطيحوا بالواحد، وراكم رايحين تشوفوهم طايحين قدام عينيكم. انا شوفوا انا مهما الناس داروا فيا المنكر، الناس داروا فيا الشر، هدروا فيا، ما خلاو ما بقاو فيا، السمعة تاعي طيحوها للارض، والحمد لله. يعني اقسم بالله يا البنات ما دامني حاكمه في ربي وراجلي معايا، الدنيا وما فيها ما نلتب حتى انسان. اللي يهدر خليه يهدر، وتعرفوا هذاك الناس اللي يهدروا فيكم غير من الغيرة، كي ما قدروش يوصلوا لوين انت وصلتي، تبدا لازم السمعة تاع الانسان يطيحوها له. ما لا انا ما نحوس على حتى واحد، انا هكا ماشية بهذه العقلية، ما نحوس على حتى اللي يهدر فيا خليه يهدر للصباح. مادام انا مدايره ثقة في روحي وعن بالي بلي ماشية طريق قد قد. اما هذوك الناس اللي يهدروا من ويهدروا من، خلي نقول لا، خلي يهدروا للصباح، والله ما يهمني. وديما ديما اقسم بالله نجي كي نصلي كي نرقد ندعي، شوف نقول لك يا ربي العزيز لكان هذا من الناس قاعدين يهدروا فيا حاجة مش مليحة وتاع الشر ويحوسوا يضروني، يا ربي يعني يا ربي وكيلهم، يعني نقول حسبي الله ونعم الوكيل. هكاك ربي واحد وراح يديلي الحق، ما نروح نهدر مع حتى واحد، ما نقلق روحي بالناس، ما نضيع وقتي، عندي خدمتي نخدمها، عندي مسؤوليات، عندي اولويات. شوفوا ما كانش كيما واحد يطيح وينوض ويخدم الحاجة وحده، اما شتي الدور وهذاك اللي يجيك بالساهله، اقسم بالله غمضي عينه وفكي عينه ما تلقايهوش كيف ما حتى جا، كيف ما حتى راح، صدقوني. اما الدور كي تعود الخدمة تعب عليها انت وتخدمي فيها انت، ويجيك هذاك الشهرية تجيك ليك على خاطره من تعبك من خدمتك، اقسم بالله تحسي صح انه بهذا الدور ديري له قيمة. اما هذاك اللي يجيك وحده طاير هكاك يجيك وحده ما عندها حتى معنى، اقسم بالله. مالا واحد كي يعود عنده الارادة يوصل، صدقوني كي يعود عندنا الارادة ننجحوا في حياتنا. اما كي تعود ما عندناش الارادة ونستناو من هذا وهذا وهذا ويعطينا، ما كانش واحد في هذه الدنيا يعطيك وما يهدرش من وراها فيك. تاع انه ديري خير في الناس، هاكي درتي خير ديريه مع البراني، الخير انا نديره مع البراني، اما مول الدار اقسم بالله مالا انا الخير نديره في البراني. ومش كي نروح ندير خير انا جي نهدر هنا في اليوتيوب ولا راني درت وما درتش، لا، بيني بين ربي سبحانه. هذا ما كان. كما قلت لكم البنات، اللي حابة تخدم تخدم على روحها، ما تسنى طيحه، ما تسنايش انسان يطيح لك. كيف ما دركا انا مراكي مرا وتجي هذيك دركا تطيح لي من معنويات لا، المراة القوية اللي تكون عندها ثقة كبيرة في روحها ما تخلي حتى واحد اختي يطيحوا لك المعنويات. وكاينين بزاف بنات يقولوا لي امر ورانا نخدموا كل شيء، بصح كاينين ناس يحبوا يطيحوا لنا المعنويات. كيف ما دركا انت مراكي مرا وهذيك تطيح لك المعنويات، فهموني كيف ما عايشين، كيف ما مستحيل اي وحده في هذه الدنيا تجي تطيح لي من معنوياتي وطيح لي ال moral. لا، انا نهار اللي تجي هذيك الانسانة وتقول لي علاه دايرة وحبسي وما ديريش هكا، اعرفي روحك بلي وصلتي للمرحلة تاع النجاح. كملي، استمري، ما تشوفيش خلاص وراك، jamais jamais. وزيد ننصحكم حاجة خلاف، jamais ديروا الصحبة ديروها الفوق الفوق، و jamais تمدوا السر تاع الله اكبر، jamais يا البنات تمدوا السر تاعكم لحتى انسان، لحتى انسان. عم بالك بلي طيح بيك، بلي راهو يفضحوك هذوك الناس اللي حكيتي لهم سرك، اللي حكيتي لهم على حياتك، هم الاولين رايحين يكونوا، هم الاولين اللي يحبوا يطيحوك، هم الاولين اللي رايحين يفضحوك. ما لا عندكم يا البنات تحكي وخلي سرك بينك وبين ربي سبحانه، ما تهدريش. عندك حاجة في قلبك اهدريها لربي، روحي صلي وهدريها لربي، ما تهدري لحتى واحد. الشكوى لغير ربي هي مذله، اقسم بالله. ما ذلوش رواحكم للعباد، ما ذلوش رواحكم للناس، على خاطر اقسم بالله ياو يسناو فيكم، علينا كله يسناو فينا على طيحه بهذوك الناس يضحكوا. ما لا نخليو حتى واحد يضحك علينا، ما نخليوش، ما نديوش فرصة لهذاك الناس انه يجي انسان يضحك عليا، ما نديولوش حتى الفرصه. الحمد لله، يعني ربي ما دام ربي عطانا سبحانه، عطانا العقل اللي نخمو به صح، ماشي هكاك يكون عقلنا ما عم شوية، صح ولا لا؟ المهم هذه هي الدنيا، اقسم بالله هذه هي الدنيا. jamais تلقاي الناس متفاهمة مع بعضها، jamais jamais. الكره في العوام هذه الأخرى نشوف نسبة تاع الكره في بعضها، الناس في بعضها، يا سبحان الله نحير اقسم بالله. الكره في قلوب الناس والحقد والحسد، وش نقول برك، ربي بعد علينا شرهم، ربي بعد علينا الناس هذم اللي قاعدين يضروا فينا، ربي بعد علينا الناس اللي قاعدين يهدروا فينا. هذه هي. المهم كما راكم تشوفوا بعد ما شريت هذا ماشي حوت حتى نتشا الكعبة ما عرفتش حتى نغسلها، تخيلوا. قاعدة نغسل فيها وقلقانة نص محسب شوية شوية. شرينا هذا الكيلو ب45,000. المهم شوية مديتو شوية القطوط وشوية قلت خليني ندير به شوية شكشوكة. مريم فتحت الباب، ندير شوية شكشوكه، وهذا قلت نقليه بهذه الطريقة هكا، درت له les épices وكل حاجه، ومن بعد رمته كامل في الفرينه. باينة باللي رقيق، ماشي راح نقدر نرمد في الفرينة بالكعبه، وكون حطيته قليته كيكاكا راح يلصق في الزيت. مالا رمته هكا، حطيته في sachet كيما هكا، رمته مليح، ونولي نقليها على الزيت يكون سخون. اللي رايحين يقولوا لي امر وعلاه المقالي تاعي كيما هكا، هذوك المقاليه مدايرتهم دركا كي حاولت باه ما نفزدش دركا الحوايج تاعي جديده، مدايره الحوايج spécial تاع الزيت اللي نقلي فيهم الزيت من القدم، اما اللي نطيب فيهم مجدد. هذه هي، شوفوا لي قدمه رقيق رقيق رقيق، جا كيما الكروفيت هكاك يعود يتقرمش. المهم كيما راكم تشوفوا هذا هو عشانا اليوم مقلي، كل حاجة مقليه. تعرفوا نهار اللي نعود راح ندير المقلي، شوفوا زوج سوايع وانا في الكوزينة، وتعرفوا مع السخانه وداري سخونه، ربي قدرنا هذا ما كان. تعرفوا نهار هذا المقلي لازم له غير الكسرة، ماشي لازم له الخبز، مستحيل يعني الزوج ياكل حاجة بالخبز. هنا قلت خلينا نعجن شوية كسره، جاب ربي عندي ال pétrin، راهو سلاك المحاين، سلكني سلكني اقسم بالله، ينحي الهانه على العبد. انا دركا ما نقدرش نعجن بيديا، حكمني تفنيين ولا ما علاباليش، ما نعرفش بلاك ولا ما علاباليش. الحمد لله يعني كل دقيقة يخرجوا، كل مرة يخرجونا حاجة، قريب يخرجونا العباد هما اللي يحكموا بلاصتنا في الكوزين. اقسم بالله اللي سقساوني على ال pétrin مليح مليح، ماشي هذوك اللي يكونوا غاليين المليح اللي يعجنوا بزاف. هذا لازم العجينة تاعو تجي طرية شوية، وعاد باه تعجنيه غير بثلاثة خبزات هكا. هذا مكان حطيت الكسرة تاعي تتعجن من جهة، الطاجينه راهو يسخن وانا هنا نذوب بالسخانه. المهم لازم المقلي يكون معاه غير قليت شوية les frites، شوية تاع جريوات، قلي شوية العظام، هذا نديرهم هكا اومليت ثاني يجيو مليح باه يجيني عشاء كامل ومكمل من كلش. والله صح الحاجة المقليه صح تجي بنينه، بصح وش هي تقلق في السخانه، كل حاجة تقليها وحدها. اني باه نجبد مثلا 4 5 مقلات ونقلي فيهم ونبقى نغسل في الماعن بزاف، ندير مقلة واحدة نقلي فيها كلش. وهذه المقله اللي بلا ذراع، ما كانش دار جزائرية ما عندهاش مقلة بلا ذراع، ما تضحكوش. هذه المقله تاع ذراع بلا ذراع، نقلي فيها الحوت، نقلي فيها هذا الحوت مدايرتها. المهم كيما راكم تشوفوا في الحوت كيف مهرقيق قليتو هكا، بصح جا ال goût تاعو بزاف بنين. وشوفوا لي هذاك المنظر، منظر بسم الله ما شاء الله، ربي يرزقكم بدويره كيما يحب الخاطر، كيما ما تمنينها. شوفوا لي قاعدة نخبز القمر قدامي، الحمد لله الحمد لله يا ربي الحمد لله. شوفوا نقعد في داري نقول الحمد لله يا ربي رزقتينا الدار وحنا مازلنا صغار في سن صغير. كاينين الناس يقولوا لي والله يا مروه احنا بولادنا ولاد ولادنا ومازالوا ما عندناش ديار. يعني كل واحد وكيف ما، كاين الراجل اللي يكون عنده الراي وكاين الراجل اللي يكون ما عندوش الراي، مهما يكون يخدم وكلش تلقاه يضيع صبارته وما يدير به ما حد شيء. اقسم بالله لا يدير به دار روحه تسترو، لا يدير به دار لوليداته. هذه هي. كاينين رجاله صح مضيعين رواحهم، مضيعين ولادهم، مضيعين نساهم، غير في السهرات، غير في الخماجات، غير في الحوايج اللي ماشي مليحة، وعم بالهم هذيك هي الحياة اللي رايحة تدوم لهم. اما ما كانش كيما الحياة اللي تدوم صح، كي يكون واحد ماشي في طريق صحيحه. هذه هي. الحمد لله الحمد لله، ربي يرزقكم بالراجل يكون هو السند، هو الحب، هو كلش في حياتكم. اما لكان رايحة تدي هذاك الراجل يكون ما لاتي بيك، ما لاتي بولادك، ما يخمم غير في روحه، يخمم غير يزهى، يخمم ومش حاط روحه بلي راح يموت، ومش حاط روحه بلي الحياة هذه كل عام يجري. العام ولات كيما سمانة، العام عاد يجري، ما عندك ما ديري به. احسنوا الاختيارات قبل ما تخموا في الزواج. هذه هي. هو وصحة وعم بالنا بلي كلش مكتوب وكلش واحد قسمة ونصيب وكل حاجة، بصح عرفوا اختاروا الصح، خيروا الصح يا البنات، اقسم بالله. على خاطر الزواج هذه مسؤولية ماشي لعبة. وشوفوا لي هذاك الصحن تاعي كيف ما يشهي يشهي يشهي، والله جبنين. هذه هي. واش نقول لكم، وصلنا لنهاية. بنت لي روحي اليوم قاعدة نحكي كأنكم قدامي. تصبحوا على خير ومع السلامة.